السلام عليكم ومرحبا بكم متتبعات ومتتبعي ام عثمان زيدات. كنتمنى تكونوا بالف خير وتمام الصحة والعافية، ولقاكم هذا فيديو وانتم في احسن الاحوال في احسن الظروف، وان شاء الله الرحمن الرحيم تكملوا ما تبقى من رمضان بصحة وسلامه، وحنا وانتم لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم جيت نبارطاجي معكم هذا اللون اللي كتشوفوا فيه. هذا البنات جلابه كريب، طرز رباطي باليد، خياطة باليد، موسلين مطرز، عقاد ناموسه، شوشه مضفوره، والطريزه فيها في القدام، يعني في الفتيحات وفي الصدر. انا غنحضر لكم الكاميرا باش تشوفوا الشكل ديال الجلابه كيفاش طريزه في الفتيحات وفي الصدير. فيها مقاسات مختلفة وفيها les tailles مختلفة البنات، فيها 1 2 3، فيها 4 المقاسات. انا غنبارطاجي معكم كل مقاس بمقاس باش هكا اللي بغات شي حاجة ولا اللي عجبتها شي حاجة تاخذها ولبسها مع هاد ال sac اللي جا الشكل ديالو. شوفوا كيف جات الجلابه، راه جات انيقه. طيب الحال البنات السيكان راه disponible في المحل. هاد ال rose fuchsia بقى واحد خداتو واحد السيدة، يعني هاد اللون اللي بقى خداتو واحد السيدة. شوفوا كيف جا الشكل ديالها. دابا غندوزو نعطيكم المقاسات ديال الجلابه. بالنسبة لاول مقاس هما البنات، اول قياس في هاد الجليبات كاينه هاد الجلابه. الكتاف 40، مقاس الصدر 29، les hanches 33، طولكم 60، والطول متر و39، طول متر و39. هذه الجلابه الاولى البنات، هذا المقاس الاول. بالنسبة للجلابه الثانية او المقاس الثاني، حتى هي تقريبا نفس المقاس، غير هذه les hanches 32. بالنسبة للمقاس الثاني الكتاف 40، صدر 29، les hanches 32، طول متر و41، مقاس لكم 60 البنات. بالنسبة لهاد المقاس البنات، بالنسبة لهاد la taille، الطول كاينه امكانية اننا نزيدو في الطول او لا نقصو في الطول. الطول كيبقى الا كانت السيدة قصيرة نقدروا نقصوا ليها من المقاس ديال الطول ديال الجلابه. بالنسبة لهاد المقاس الكتاف 39، مقاس الصدر 28، les hanches 31، طول مترو 37، لكمان 60. صراحة جات واحد التنسيقه ديال اللون الاخضر راقي. دائما حنا هذا اللون هذا يعني نقدروا نديروا معاه باج، نديروا معاه، ولكن جا مع هذا ال rose جا راقي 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 تبارك الله. السيدة اللي كانت كتسول على taille كبيرة، الكتاف 44، الصدر 35، les hanches 38 ونص تبارك الله، والطول متر 44، وطولكم 63. هذه grande taille البنات. ان شاء الله الرحمن الرحيم غندير لكم، غنجمع فيديو واحد فيه انا غنقلب في المحل الطايات الكبار 34 35، غنصور لكم فيديو خاص بالمقاسات، خاص بالمقاسات الكبيرة البنات. اي taille كبيرة غادي نبارطاجيها معاكم. كان هذا هو اللون، هذا اللون اللي كتشوفوا فيه امام الشاشة ديالكم. اللي بغات شي حاجة بطبيعة الحال راه في الفيديو اللي قبل وريت كيفاش طريقه اخذ المقاس، يعني الطريقة الصحيحة ديال اخذ المقاس وكيفاش تاخذوا المقاس. شوفوا الموسين تبارك الله، شوفوا الطريزه، خدمة محبوكه، خدمة نقية. وريتكم الطريقة البنات كيفاش كتاخذوا المقاس ديال الجلابه. اللي داخل الدار البيضاء كنقولها وكنعاودها مرحبا، وكيشرفني وكنفتخر وكنفرح ملي كتجيو تشوفوا الخدمة مباشرة وكتقولي ام عثمان الواقع احسن، الواقع احلى. وكتشوفوا الخدمة كديرها البنات، راه شوفوا تبارك الله وما شاء الله، يعني الخدمة شوفوا العقاد، يعني شوفوا الخدمة الحمد لله والشكر لله، خدمة مخدومة على الكانه وعلى القلب، وكيف ما كنقولوا مدقه في كل التفاصيل ديالها. خدمة مخدومة ماشي ديال العواشر. واحد القضية نقول لكم الاخوات، انا جلالبي راه ما كنخدمهمش، هادشي راه موجدينو شحال هادي، الناس اللي خدامين معايا راه عارفين هاد ال collection امتى شحال حنا كنوجدو فيها، يعني حاجة العواشر راه ما كان هادشي تقريبا موجود على الكانه ملي كانت الوقت كلشي ناعس، وحنا ديك الساعة حنا خدامين كنوجدو باش نحطوا هاد التشكيلة ان شاء الله في رمضان. ليكم احلى واغلى وارقى متتبعات وزبناء محل ام عثمان زيدات. بالنسبة توقيت الخدمة ديالنا او توقيت العمل، المحل كيتفتح من 11 حتى ل 5 العشية، والحد من 12. بطبيعة الحال حنا راه حتى كيتحبسوا الناس، راه كان الحد يعني الناس اللي كيبغيو يجوا يوم الاحد راه المحل تا هو مفتوح، غير ما كنحلوش مع 11، كنحلو 12 12 ونص راه صافي حلينا المحل باش هكا نستقبلوا الناس اللي كيبغوا يجوا مع الرجال ديالهم والناس اللي كيكونوا بعاد. خلينا لكم نهار الاحد، مرحبا بكم والف مرحبا في محل ام عثمان زيدات. بالنسبة للمكان ديالنا البنات والطريق ديالنا الحمد لله ميسرة ساهله، ما كاينش الزناقي، ما كاينش فين قوة الدوران، يعني مباشرة من l'autoroute ديال الصخور السوداء الحي محمدي كطلعي طلعه وحده، يعني ما عندك لا اليمين لا اليسار حتى كتخرجي في السكة ديال الترام، في الطريق كتبقاي تابعه غير الترام، ما كدوري لا اليمين لا اليسار، يعني كتبقاي جاية تابعه السكة ديال الترام حتى كتلقاي المحل ديالنا. حنا جينا في طريق اناسي البنات، جينا من بعد التشارك وقبل من اناسي، يعني جينا حنا الوسط بين التشارك وبين اناسي، والمحل راه تبارك الله ما شاء الله كبير وجا على الشارع، يعني والاسم كبير واضح. مرحبا بكم والف مرحبا. غنقول لكم السلام عليكم والى اللقاء ان شاء الله.